السلام عليكم ورحمة الله أحبائي. موضوع اليوم حيكون عن الخامات داخل برنامج توين موشن. هو الكلاس الثاني. حنلاحظ انه في عنا بعض الاختلافات في الخامات، مثل القطعة اللي عندي هون حلاحظ انه عليها ماتيريال اجت من الماكس بشكل مباشر لانها اصلا موجودة في الماكس، لكن بعض الاوبجكتس او الاشكال ما اخذت ماتيريال. ايش الحل؟ الحل هو عبارة عن طريقتين لعلاجه. الطريقة الاولى اني اروح على الماكس نفسه واكتشف انه بعض الاوبجكتس عليها يو في دبليو ماب وبعض الاوبجكتس ما عليها. بامكاني اختار سيلكت اول واعطيهم يو في دبليو ماب واستوردهم مرة اخرى، لكن داخل برنامج توين موشن في حل لهذا الموضوع. نروح على الاوبجكت الاصلي اللي استوردناه اللي هو بارك 4، نعطيه كبسة يمين ونعمل له ازالة، وحندخله مرة ثانية من السهم اللي عندنا هون اللي هي امبورت مرة ثانية، واعطيه اوبن واختار البارك مرة ثانية اوبن. الان في عندي اوبشن لازم انتبه له، ماكس يو في بريسيجن. الماكس يو في بريسيجن انه ما تستخدم اليو في الخاص في الماكس. في الحالة هاي ما تستخدم الماكسها، استخدم المرة الماضية لما استخدمناه كانت مكبوسة الكبسة هاي، وانا قاصدها عشان نربطها في علاقتها باليو في ماب. فالان نلغيها ونستورد نفس الاوبجكت مرة اخرى. اعطي امبورت. الان بحكي لي انه انا بعرف الماتيريال السابقة موجودة وانت حتدخل اياها مرة ثانية. شو الحل؟ فاختار واحد من ثلاث. استخدم لك الماتيريال الاولى اللي كان فيها مشكلة اصلا؟ لا. استخدم النيو ماتيريال امبورتد اللي جاي جديد؟ نعم. او استخدم اثنين مع بعض؟ لا، استخدم اليوز امبورت او امبورتد ماتيريال، وهذا الشيء طبقه على كل الاشكال. نعطي اوكي. هلا عندنا القطعة الاولى وهي بعدها محفوظة في الرام، رايت كليك واعملها ديليت ازالة عشان ما يكون الموضوع مكرر. لاحظوا انه في عندي لون معين. لو رحت على المكتبة واخترت اي ماتيريال بريك مثلا واخترت هاي البريك ودراج وديتها على القطعة اللي هون او اللي هون او اي قطعة اخرى، راح لاحظ انها الان مستجيبة بشكل بسيط ودائم. نختار بدل بريك نعطيها سيرش على فلور مثلا، حلاحظ انه حيطلع لي حسب السيرش فلور الارضيات بشكل عام. الماتيريال اللي عليها سهم بهالطريقة لازم تعملها داونلود من الموقع، واللي امورها طيبة بهالشكل هي عبارة عن ماتيريال جاهزة ممكن استخدامها الان. في عندنا إشارة قلب الحب، ممكن أعملها كليك بتصير عندي في الفيفورت حنزلهم ليتر إن شاء الله. دراج وأسحبها للمنطقة اللي هون، نقرب أكثر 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 عليها. أول ما اخترت الماتيريال هاي لاحظت إنه صار عندي منيو جديد. اليوم حنناقش هاي المنيو إن شاء الله. تحتوي على الألوان، الانعكاسات، الأحجام، تأثرها بالطقس، وبعض المواصفات الأخرى. وحنلاحظ إنه تحت كلر يوجد تفاصيل أخرى، والانعكاس يوجد كمان تفاصيل أخرى، والتحجيم يوجد فيه تفاصيل أخرى. ندخل على الكلر. الآن عندي القدرة إني أعمل تنت، يعني أضيف لمسة لونية أخرى للقطعة بشكل عام. مثلا اخترت القطعة اللي هون، هذا اللون عجبني وحاب إني أستخدمه على مكان آخر، ممكن أعمل له ستور وثبته في المنطقة اللي عندي. بنفس الوقت عندي القدرة إني أعمله دارك أكثر، غامق أو فاتح حسب ما تشوفوا مناسب. نعطيه أوكي. انعكاس، لاحظوا إنه صار انعكاس نسبته 50%، وما في اوبجكت ما له انعكاس، لكن تختلف النسب من انعكاس إلى انعكاس آخر. الآن تحول كأنه مرآة، لاحظتوا كيف؟ أو كأنه متأثر بالطقس فعليا، لما تكون شتاء حيكون بهذه الوضعية. فبتحكم في قيمة انعكاسه بكبسة واحدة. لازم يكون في انعكاس لو بسيط جدا، أعطيه نوع من الواقعية. سكيل، حجم الكتل هاي أو المربعات ممكن أتحكم فيهم عن طريق تغير هذا المقبس، ممكن يكون أكبر أو أصغر حسب ما تكون مناسب. في عندنا قيمة ممكن أدخلها بشكل يدوي. تأثره بالطقس، ممكن ما يتأثر أو يتأثر، يفضل يكون متأثر. حنتكلم عن الطقس في الفيديوهات القادمة إن شاء الله، وبعض التفاصيل أخرى إضافية. الآن ندخل في تفاصيل أكثر. الكلر في له أوبشن من تحت بالأسفل اللي هي مور، يعني إضافات أخرى فيما يتعلق بالكلر. ما ينطبق على الكلر ينطبق على ريفليكشن، انعكاس. لو دخلنا حنلاحظ انه في عندي تكستشر، هاي التكستشر المستخدمة عندنا في اللمعان او في الانعكاس ممكن تغييرها او استخدام صورة اخرى. لو كبسنا عليه حنلاحظ انه عندي القدرة اني اعمل لصق ونسخ وافتحها مرة ثانية من اجل اني اغير الصورة واختار صورة اخرى، واعمل ريفرش، اعملها تهيئة او اعادة تحميل مرة اخرى، او ديفولت. ديفولت يعني اني الغيها تكون فاضية
بهالشكل. كيف أطلع من هاي المنيو للمنيو السابقة؟ لو رحت على المنطقة اليسار حلاحظ إنه أنا داخل منيو، ممكن أروح على سكوير فلور تايلز، دخلت الآن فيها. لو رحت على مور الخاص في الكلرز حلاحظ إنه في عندنا منيو إضافية. نناقشها بشكل سريع. التكستشر المستخدم في هاي الماتيريال، ممكن الضغط على الألبيدو واختار صورة مختلفة عن صورة الألبيدو الموجودة اوريدي في البرنامج. ممكن أعملها ريفرش أو ديفولت إزالتها أحبائي، ديفولت إزالتها، أو ممكن تختار صورة أنت بتعرفها وحابب إنك تحطها في مشروعك. هذا ما يتعلق بالتكستشر. اوباسيتي اللي هي عبارة عن الشفافية. إذا الماتيريال اللي عندك أو الخامة اللي عندك تحتوي على شفافية ممكن نفعلها أو نلغيها بشكل أو بآخر. لوميناسيتي هي عبارة عن لمعان إضافي في الماتيريال بهالشكل. فأنت تحدد اللي هو نوع التوهج تبعه عن طريق اللمعان. وبالنهاية يعني العين البشرية لأي ماتيريال هي اللي بتحدد، فأنت صاحب القرار في اختيارك لهذه المواصفات بشكل أو بآخر. جرانج قديش فيها ديرتس، بصراحة بيعطيني واقعية أكثر. الديرتس اللي عندي هون هو باي ديفولت بيكون عشوائية، وهي بتعطيني واقعية في عملية توزيع الديرتنس أو عمل عدم استقرار التبليط بليفل لوني واحد أو بمستوى لوني واحد. فهذا يعني يساعدني على الواقعية أكثر أو يبرز الواقعية أكثر. في عندنا الساوند، نعم في أصوات ممكن نستخدمها أثناء تجوالنا داخل مشروعنا، حنناقشها أكثر لقدام إن شاء الله. عشان أطلع من هاي المنيو أروح على اليسار وأدخل على موضوع التحجيم. لو دخلت على إضافة حلاحظ إنه عندي القدرة أعمل دوران في التكستشر حسب القيمة اللي داخلها، أو لو دخلت 45 درجة بالضبط بالضغط المستمر على هاي القيمة، أو تعطيها 90. طبعا 90 وزيرو تقريبا نفس الشيء لأنهم مربع سكوير يعني. الأكسس اللي هو اتجاهاتهم، فممكن أعمل أوفست إزاحة يمين شمال، إزاحة أمام خلف. الآن ستريتش تكرار أكثر، تكرار في محور الإكس، تكرار في محور الواي. يفضل تكون باي ديفولت 1 في 1، والإكس والواي يكونوا بقيمة متشابهة، ما بيأثر إيش بالضبط. الآن نطلع عن طريق سكيل، الضغط على سكيل واروح على اوبشن اسمه سبيد. سبيد هو عبارة عن حركة، وحنناقشه أكثر في الأنيميشن محاضرتنا القادمة إن شاء الله، لأنه بعض أنواع الماتيريال محتاجة تتحرك مع الوقت. فأنا بحركها الآن مع محور الإكس، وممكن أحركها بمحور الواي. طبعا هون تتحكم بالسرعة، السرعة أنت بتحددها عن طريق قيمة عندك بالأسفل هون. نروح الآن على الماتيريال الرئيسية. في عندنا الوذر عبارة عن إنه يتأثر في الطقس، ممكن تكون دينا شتاء أو تكون الشمس قوية أو يكون الجو غائم، فبحيتأثر الماتيريال فيه. نعم حيتأثر، حنناقش الوذر لو قدام إن شاء الله. لو دخلنا على الإعدادات الخاصة في السيتنج حنلاحظ إنه في عندي بامب. لو قربنا أكثر عشان أشوف البامب هو عبارة عن إحساس البروز اللي عندي هون، فالقيمة هاي بتزيده والقيمة هاي بتقلله اللي هي البامب، ولها تفاصيل أخرى في الأسفل حنناقشها الآن. جلو توهج، وهذا يستخدم أكثر شيء للأشكال اللي تحتوي على مصدر ضوئي. بالنسبة لأمر الميتالنس هو عبارة عن إني أحوله لقطعة معدنية، أوكي، بغض النظر عن تكستشر، يعامل معاملة المعدن كماتيريال من ناحية فيزيائية. تو سايدد ماتيريال ممكن تكون مهمة جدا لماتيريال مختلفة، خاصة إلها سماكة من جهة أخرى، يعني بشوفها من الجهتين، فبتفيدني هاي كثير، اللي هي تو سايدد ماتيريال. اكس راي ممكن تكون شفافة بشكل معين أو تطلع بلون تنتي أزرق، وهذا حيطلع معنا في الرندر إذا فعلت الأوبشن. يعني حلو من أجل تفريق قطعة أو رؤية ما خلفها أثناء الرندر بشكل عام. هذا ما يتعلق في الماتيريال على عجالة، وإن شاء الله إنه يكون أعطينا الماتيريال وصف لو بسيط عشان يطبق هذا الشيء على كامل المشروع. وأحبائي أنا في خدمتكم في يعني حالة تواصل، لو أرسلتوا كومنت أو السؤال إن شاء الله إنه نتواصل مع بعض وأرد عليكم بإجابة شافية، وتابعوني إن شاء الله حيكون معنا التفاصيل أكثر لقدام، لكن الأمور ستيب باي ستيب. دمتم بخير، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.